بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. واستتر أي وقع الاستتار في ضمير المرفوع دون المنصوب والمجرور لأنه أي المرفوع بمنزلة جزء الفعل. استتاروا يعني استتدرجوا مرفوع لي منصوب ومجرور لا شيء هو من جزء الفعل ما أدري عندي. أنتنا كفضلانه مجرور من منصوب فضلانه مرفوع يعني. ومن ذلك يتوقع يفعل أكل كونه ليس تقول هذا تحرك أربع حروف ممنوع تدرجه مرفوع هون منصوب كتير له ضربته المثل ضربة كنت تسلله هل فهمت بمنزل الفعل بمنزل الجزء هنا بيتدبر من مرة ولا فضل لله لأنه فاعله فجوزوا في باب الضمائر المتصلة التي وضعها التي وضعها الاتصال استتار الفاعل له هون استتار يالو يجوز معموله جوز أهل اللغة كونه جوز أهل اللغة في باب الضمائر المتصلة التي وضعها الاختصار استتار الفاعل مفعول به لأن الفاعل وخاصة الضمير المتصل كجزء الفعلي كما مر سلفنا فاكتفوا بلفظ الفعلي كما يحذف من آخره أنت نهم فاعل بما بنرجع أمرنا هنا فاكتفوا منه أمرنا اكتفوا بالكتاب والسنة لله أمرنا اكتفوا بالكتاب والسنة اكتفوا الصحابة اكتفوا بالكتاب والسنة إيه خلق ما رجعوا السماء هي لغة ما نسكون هي لغة ما نسكون مثل عندنا ثاني صلوا الناس اكتفوا بنفس الفعل كما يحدث في الآخر الكلمة المشهورة بشيء ويكون فيما أبقى دليل على ما أبقى كما في الترخيم اللي متدرجوا ولا ترخيم القرار من كان انتقال باب الترخيم مثل نحو له يعني ما بحث النحو نو باب رسمي مثل كم الحاجة مرة حتى يمدعو جورا ولا يمكن إلا وليس المراد أن ترخيم ما تكوه كل مجتمع مبالو كان سارق السمون عمال تنو عايشو يدون دي نبدو هي ترخيم مبالو بتصوير مبالو تصويرات للسورة مثل ترخيم كالنسان شرط له شرط تسمى هون تأكله مطلقا تعيشوا كلا هون يا خديجة ترى له هذي عندي تعبر له حمزة نادي له حمزة نادي لمين إني هون مهين من الله محمد لمال شرط ألتم الله بس صاحو يبقى صاحب لمال صاحو هون أنتوا نسبون مسبون بترسموا تفكرون هنا أنتوا مثل ما موضع نسبوا بيبقى مرحبا وليس المراد أن الدال على الفاعل هو الفعل وإلا لزم أن يكون نحو وليس المراد أن الدال على الفاعل هو الفعل وإلا لزم أن يكون نحو ضرب فعلا واسما لأن حينئذ كما دل على حدث مقترن بالزمان كذلك دل على ذات فاعل غير مقترن بالزمان فاشتمل على هيئة الفعل والاسم وهما متضادان بل المراد أن الدال على الفاعل هو ذلك الضمير إلا أنه استتر ولم يتلفظ به اكتفاء عنه في اللفظ بلفظ الفعل يالونه دلالا ما هون إلا أصلا ونهي يالونه دلالة لو تمنر سمن فعل من الدنيا هي دم متبادلة عندي قال إما اسمه وإما فعلونه كل اسمه لا يسلمونه ما شونه ما ملك اسمه عندي لا يخلو عن اعتراض عموما به يونه قبل طلع عندي دليل نوينجي دليل عندنا حتى دليل اسمه يعني مستتر ضميره لفاعله እንጂ ነው አንልም ግን ለምን ተደበቀ ለምን አልተነገረም ቃሉ ይበቃል ነበር የትኛው ቃል የፍዕሉ ፍዕል ካለ ፋይል አለ
ፋኢል ካለ ፋኢል የተለበን ስንፈልግ የምናየው ማንነው ሙስተቲር ነው ያ ሙስተቲር ደግሞ ይሄኛውን ያመለክታል قطية وليس المراد أيضا من قولهم إن الفائل في زيد ضرب هو أن المقدر ذلك المصرح به لأنه لا بد أن يكون ضمير المفرد أقل من ضمير المثنى مع أن لفظته هو أكثر من ألف الضمير في ضربه يحد ليلا انتهى النامت وأيضا لو كان المنوي هو المصرح به لزم أن لا يجوز الفصل بين الفعل وبينه ومع أن ذلك جائز نحو ما ضرب إلا هو تلالو أصلا إنه أن يوتو جن أسايو بيبال مبتدي بالنساي من نوتو نهن لما سيئ جن هذا الله وإنما قالوا ذلك تجوز منهم يذيك عبارة عليه قال أنساتشو بمن يقول ለሙተዲ ለማሳየት ተገደው ሲያወጡት ነው እንጂ ሆኖ አይደለም لانه لم يدعي الضمير المستتر لفظ فعبر عنه بلفظ المرفوع منفصل لكونه مرفوعا بمثل المقدر اصلا ضمير المستتر ተደብቋል ካለ ለምን ተወጣለ አይወጣም ሙስተቲር ነው ካለ ደውም ሙስተቲር ነው ለምን ይወጣል ታዲያ አውተን ምን ለምንድን ነው እዛ ያለው እንዲያመለክት እንጂ ያና አይደለም ይወጣ الصورة صار لنا እሱ ነው ሙስተቲር ነው መቼ እስከ መቼ ነው የላቂያን ሰዓት ይወጣል ከዛ በኋላ ያለውን አላህ አለም واستتر في الغائب المفرد والغائبة المفردة دون التثنية والجمع منهما لأنه لو استتر فيهما أيضا أو لم يستتر في المفردين أيضا يلزم الالتباس مشكل له أيوه ويفهم هذا من بيان تثنية أن جمع لا يستتر عن كلمة غائبا أن غائب لا إما أن تبالا ويفهم هذا من بيان رجحان الاستتار في الغائب والغائبة واختص الاختصار بالمفرد لأن الإستعارة خفيف وذلك ظاهر فإعطاء الخفيف للمفرد السابق كثرة استعمال أولى من المتكلم وحده وما غيره مرحبا أهو الاستتار خفيف وقالوا انتنا كبد تأدل للنهر انقدر كثرة استعمال سلالو كثرة سكان يمتال استر خفاني أنت عادي قدر كثرة سكان እንጂ ከዚህ መለካት ቢሰጥ ፈታህ ነው ታዲያ ለከዚህ ይሄማ ለሞላው ለጀለ ፈተህ ማለት ነው እንትን ይሄ የአላህና የአላህ ሰዎች አስተዳዳሪ ላለው የሚሰጠው ይሄን ሸሪዓ አካሄደ ለቸገረው ይታየኝ ለይላ فإذا الخفيفة لمفرد السابق أولاد دون المتكلم وحده أو مع غيره ودون المخاطب اللذين في الماضي الذين ودون المخاطب اللذين في الماضي لأن الاستتار حالة قرينة أي مقرونة بالفائل وهي نجر مجرد اللبسي أيوة ما مخاطب اللذين متكلم لكم خطبنا اللذين هون مخاطبنا متكلمين في الماضي لأن الاستتارة قرينة مقرونة بالفاعل ودالة على وجوده فإن أحد المقارنين يلزمه الدلالة على وجود الآخر ولذلك سمت دلالة قرينة وهي من عداد الأسماء ولذلك دخلت التاء لكنها ضعيفة والإبراز قرينة دالة قوية عليه لأن الأصل كون الفاعل ظاهرا والبارز إنما هو نائب عنه ودال على وجود الفاعل دالة قوية لأنه قريب من الظاهر من حيث كونه ملفوظا والمستتر نائب عن البارز ودال على الفاعل دلالة ضعيفة إذ لا يشارك الظاهر بوجه فإعطاء الإبراز القوي لمتكلم القوي لكونه مبدأ الكلام كونه متجمع متكلم درجة متنكره مبدأ الكلام سلا راس بيناجرم سلا مخاطب بيناجرم كم تكلمنا ليلا من بيناجر سلا راس بيناجر ألين ضربت كونه ليلو ضربت متكلم ضربت مخاطبنا ሁለቱም ቀይ መጠፈማን ነው ከመተከልም ቢታሪ ቀውይ ነው ቀውይ ለተሰጠለ ወለ መخاطب القوي يكونه منتهى كلام ይሄኛው መጀመሪያ ሳይሆን መተከልም ቀውይ ነው በኢቲባር
مخاطب قوي ነው منتهى الكلام ስለሆነ مبدأ الكلام ነው ከማን ነው ከመተከለም منتهى الكلام ከማን ነው مخاطب ነው ንግግር ከተናጋሪ ተንሱም አንዴ ወደ መናናገው መሄዱ ቢቲባሬ ንብረቱን ቀውይ ናቸው منتهى مبدأ مرسل ايوه لغائبا ضعيف كنهونا ضربنا فضربت هي غائبا غائبت ضربت فاعل كل ضربت كده هي متكلمنا مخاطب نفسه ضرب غائب ضربت غائبة هي ده كده تقول دخل فيها التأويل مثل غائبون انجليز ما إصاء كبرنا في السكن يمن تأوى تأوى نفر لي السماء كأنه خزيت ماله لأنه فلما ملك كيف لكونه منتهى الكلام أو الأولى من إعطاء الغائب أيوه من إعطاء الغائب الضعيف الذي لا دخل له في تحسين الكلام قوله في الغائب حاصل المعنيين حاصل المعنيين فعل وغيره وقوله دون التثنية والجمع نازل إلى الأول وقوله دون المتكلم والمخاطب نازل إلى الثاني وبدل من دون التثنية والجمع قيل إنما اشتكل في الغائب والغائبة دون المتكلم والمخاطب اللذين في الماضي لأنه لما كان مفسرهما لفظا متقدما دون المتكلم والمخاطب أريد أن يكون دون الغائب أكثر من ضميريهما فحذف اللفظ من المفرد إلى أخف من المحذوف مشكل لا أخف من الحذف من الضمير كما حذف اللي تكلم لنا أصلا مش كبد الناس وين لما ما أجي منه